اهلا خواتاتي، مرحبا بكم في قناتي نيا بوطي. مساء الخير، مساء الجمال والروائح الجميله والاعشاب وكل حاجه زوينه. نتمنى لكم تكونوا مزيانين. بزاف بزاف ديال الصديقات سولوني قالوا لي كيفاش ديري تخدمي ديك المبخره. خصني نجاوب على السؤال ديالهم. سهله، لان هذه راني خدمتها صافي، هي خدامه، هي كتطلق البخار. خدمتها هذه، درت فيها الريحه ديال الورد، هي خدامه فيها الريحه ديال الورد، كتطلق لي الريحه ديال الورد في الكوزينه. الان الريحه راها وصلاتكم، نتمنى تكون وصلاتكم الريحه. هذه غادي ندير فيها الكاليبتوس، لان الكاليبتوس كما قلت لكم هو اللي مفيد في هذا البرد. كيعقم لنا الدار وكيدير لنا الريحه زينه. اذا الانسان اللي عنده هذا المبخره مزيان، واللي ما عندوش كما قلت لكم يطبخ الاوراق ديال الكاليبتوس في شي طنجره ويعقم الدار بداك البخار ديال كيسميتو ديال الكاليبتوس. انا غادي نوري لكم كيفاش ديروا تستخدموها. هذه هي ديك المبخره، هي راني درت فيها الماء، ها هو دايره فيها الماء. ومن بعد غادي ندير فيها، غادي نختار الزيت، زيت اسونسيال، يعني الزيت الاساسي ديال الكاليبتوس. ها هي كاين عندي بزاف ديال الانواع، كل وحده تصلح لحاجه. بحال مثلا الانسان اللي ما يجيش النعاس يدير المبخره ويدير فيها الخزامه. الانسان اللي يكون باغي يعطر غير الدار يدير فيها الريحه زينه يدير الورد، ها هو يدير الورد. كاين الضرو بالنسبه للامراض، كاين القرنفل، كاين كتير كتير، كاين بزاف. المهم اي ريحه بغيتيها كاينه في هاد الزيوت الاساسيه. تمشي عند العشاب تقولي له عطيني الزيت اساسي ديال كذا ولا كذا، ولكن في هذا البرد كما قلت لكم نشريو ديال الكاليبتوس. اذا ها هي نديروا الماء، ومن بعد ما نديروا الماء نديروا واحد النقيطات ديال الكاليبتوس، نديروا نقيطات ديال الكاليبتوس ونسدوها بحال هكذاك، ونجيبوا الغطايه ديالها ونغطيوها ونخدموها في البلاصه تخدم. ها هي اذا هي بدات تخدم. ونديروا واحد التيزان ديال هذا النهار، غادي نديروا التيزان ديال عرق السوس. انا صافي هاني وجدته، ها هو ديال التيزان ديال عرق السوس. نديروا المطايب، نديروا المطايب ونخويو العرق السوس. وانا راني دايره فيه شويه ديال الاتاي، لاني انا تعجبني اتاي مع عرق السوس هذا. اذا نجلسوا نتفرجوا، نجلسوا واحد الجلسه زوينه، نديروا شي تيزان سخون. نديروا هذه عاده بالنسبه لينا، كل يوم نديروا شي تيزان سخون كيف ما كان. عرق السوس، سلميه، الفليو، البابونج، عالطرسه. اذا اي حاجه ممكن تنفع في هذا البرد. وعرق السوس حتى هو مزيان. نديروا مثلا براد اتاي ونديروا مع هذا سكينجبير، حتى هو مزيان، حتى هو يطرد الفيروسات. سكينجبير رائع الفيروسات. اذا هذه المسائل كلها كتنفعنا في هذا البرد. اذا هذا الشيء اللي بغيت نقول لكم. وكاين ثاني واحد النصيحه بغيت نعطيها لكم باش نحاربوا الفيروسات. كاين القرنفل، كلكم كتعرفوا القرنفل. من كون غادي نخرجوا من الدار مثلا نمشيو نركبوا في شي طاكسي ولا شي حاجه، نديروا واحد 2 عويدات ديال القرنفل في فمنا، زوين حتى هو كيطرد لنا الفيروسات مزيان بزاف. كنديروا دوك 2 عويدات في فمنا وكنمشيو كنبقاو نمصوم حتى كتمشي منهم الريحه وكنرميوهم. مهم بزاف القرنفل، حتى هو كيطرد الفيروسات. اذا هاد الاشياء كامله، هاد الاحتياطات كامله كنديروها باش نطردوا الفيروسات وباش نعيشوا حياه زوينه. اذا الانسان كيقول كيتهلا في راسو، شي يتهلا في راسو هي هادي، يدير واحد الجو جميل، يدير هاد الروائح الجميله، يدير شي تيزان سخون، يبقى جالس ويتفرج ويقرا شي حاجه. اذا بحال هكذاك الانسان كيعيش حياه زوينه وجميله. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الشيء اللي قلت لكم، ونتمنى اللي عجبته القناه ديالي يشارك فيها. واي حاجه بغيتوها ان شاء الله في المستقبل سولوني ان شاء الله ونجاوبكم. اي حاجه بغيتوها بغيتوني نهضر لكم فيها، ان شاء الله يكون الخير ونجاوبكم على الاسئله ديالكم. واللي بغى شي حاجه يقولها لي ان شاء الله. اذا هذا النهار ان شاء الله تيزان ديال عرق السوس
ورائحة الكاليبتيوس. تصبحون على خير. بسلام عليكم، إلى فرصة أخرى إن شاء الله. يلا بسلام عليكم.